Rebonsoir tout le monde, marhaba bikoum, le live réservé pour la synthèse en organisation des entreprises. Donc bzaf minkoum ou la plupart يمكن ont demandé le live هذا. قالوا لي monsieur صراحه راه كنلقاو un problème important في la synthèse. كنلقاو مشكل كيفاش نكتبوا ما كنعرفوش شنو هي لا فورم ا سويفر كيفاش نكتبوا اون سانتيز او مينيموم نجيبوا بعد عندنا 3 بوين دمي ناخذوا بعدا واحد 3 بوين ديالنا ولا علاش لا ناخذوا 3 بوين دمي كامله ديالنا شنو لي بروف ملي كيبغيو يصحوا لا سانتيز شنو هما لي بوين اللي خصهم يلقاو شنو هما لي زيتاب ا ريسبكتي شنو هي لا فورم ايزويل كون دوا ريسبكتي واش لا سانتيز ديال لورغانيزاسيون بحال لا سانتيز ديال ليكونومي ولا مختلفين واش لا سانتيز في لورغانيزاسيون كيحطوا عليها ديما لي ميم بوين ولا لا واش لا سانتيز في لورغا ا مسيو هي اون سانتيز نورمالمون اللي خصنا نكتبوا فيها بزاف ولا خصنا نكتبوا فيها شويه ولا خصنا نكتبوا اون موين واحد ان باراغراف واش لا سانتيز نورمالمون خصها تكون فيها انتروداكسيون كونكلوزيون ou définition pardon introduction développement conclusion ou la recette sous forme de paragraphe donc l'on des questions à job on fait de petits live c'est un petit live man dans le je fais bzaf on chauffe brièvement comment traiter la synthèse donc c'est bon je pense inviter tous les amis ديالكم كاملين ou les camarades ديالكم كاملين باش نبداو ça marche يلا on commence très bien donc كيفاش نكتب une synthèse في l'orga هذا قدامكم خديت l'extrait ديال un examen national دابا كتبتو بزربه كتبتو هاد السانتيز نورمالمون على لا جي اش غنحاولوا نخدموا لو موديل كيفاش خصو يتخدم و ميم طون شنو خصنا نديرو خصنا ابارامون نحاولوا نفكروا كيفاش نتريتيو هاد لا سانتيز اللي هي قدامنا هنا نيت سي اون سانتيز اللي غتعطينا اون ايدي على لا براتيك ما نبقاوش نهضروا غير تيوريكمون بارلون مزيان دونك كيفاش نكتب اون سانتيز اون اورغانيزاسيون حتى الناس اللي راه التحقوا بينا حنا كنهضروا دابا على لا سانتيز اون اورغانيزاسيون بيان سور من بعد غتكون عندنا كيفاش نكتبوا اون سانتيز اون ايكونومي الوغ اللي ولا جديد ابارامون هو ان لورغانيزاسيون دي زونتربريز شحال هادي كانوا كيعطيونا سكون ابل لا سانتيز ريزومي كيعطيك تكتب في ان باراغراف بيان سور سانتيز ليكونومي تي غنديروها صافي نديزاكتيفي لي كومونتير سي فو بلي غنديزاكتيفيو لي كومونتير dans 6 5 4 3 2 c'est parti et 1 voilà commentaire désactivé donc باش ندير une synthèse en organisation des entreprises عندي بعدا واش غادي ندير لا سانتيز في لا جي ار اش ولا غندير لا سانتيز في لا استراتيجي Il y a deux choix qui connaissent indiquent. C'est pas la même chose. Ou la synthèse, la GRH, la synthèse, la stratégie. Ou j'ai la même introduction. J'ai le même début. Non, c'est pas le même début. C'est pas la même introduction. Donc, كل partie il a où le traitement spécial d'elle. Donc, أول حاجة غنبداو بها غنهضروا دابا على la synthèse, la stratégie. هي الأولى. باش نكتبوا اون سانتيز استراتيجيه عفاكم خصني بريميرمون نعرف ان لا سانتيز دوا ريسبكتي هاد لا فورم ملي كنقول ريسبكتي هاد لا فورم لا سانتيز دايره بحال ان غاتو فيه ثلاثه ديال لي باغ هاد لا باغ 1 خصها ديما كتكون كتساوي لا باغ 2 كنهضر على لا فورم دابا مازال ما دخلتش لو فون انا كنهضر دابا كوتي فورم لا سانتيز لا فورم ديالها خصها تكون بحال ان غاتو خصها تكون اون سيغتان هارموني لا باغ 1 ولا باغ 2 خصهم يكونوا اون ايغاليتي سي نورمال لا باغ 1 غتكون هي الانتروداكسيون ولا باغ 2 كتكون هي لا كونكلوزيون وحتى في لا نوتاسيون حتى في الباريم راه كنلقاو ان الانتروداكسيون والكونكلوزيون كيكونوا نوطي بحال مثلا هذه يقدروا يعطيونا عليها 0.75 بوين ياك نقادو غير هذا عفاكم باش ما يكونش عندنا مشكل هنا قلنا يقدروا يعطيوها 0.75 بوين وهنا غتكون عندها 0.75 بوين
هناك عطاونا واحد ونص. هذا هو ليستيماسيون اللي عندنا هذا العام على حسب لو كادر ريفيرونسيال. 0.75 على الانتروداكسيون، 0.75 على لا كونكلوزيون، وعندكم 1,5 على لو ديفلوبمون اللي هو لا بار 3. لا بار 3 ولا لا بارتي 3 اللي خصنا نهضروا عليها هو لو ديفلوب. انا دابا بديت بلا سانتيز على لا استراتيجي هي الاولى. اون سانتيز شنو خص تكون عندي في الانتروداكسيون؟ شنو هما لي زيليمون كو جو دوا ايفوكي في الانتروداكسيون؟ اول حاجه انت قبل ما تبدا تكتب في لا سانتيز خصك تقرا مزيان لو سوجي اللي عطاوك. علاش خصك تقرا مزيان لو سوجي اللي عطاوك؟ حيت رجعوا هنا لا ليكتور ديالك لو سوجي اللي عطاوك خصها توريك شي حوايج. شنو هي اول حاجه خصك تخرج بعدا من لو سوجي؟ شنو هي اول حاجه؟ اول حاجه ملي غتقرا السوجي خصك تعرف واش عطاك لا سانتيز في لا جيراش ولا عطاك لا سانتيز في لا استراتيجي. هذه الاولى، هذه عرفتيها. غتجي لبي. ملي غتعرف واش عندك لا سانتيز في لا جيراش ولا في لا استراتيجي خاصك دوز لبي وتشوف اكزاكتومون شنو هي ولا شنو هما لي بوين ا تريتي. شنو طلبوا مني خصني نتريتي. واش مثلا في استراتيجي قالوا لي خصك ايفوكي لي استراتيجي ادوبتي، من بعد تهضر على شنو هما لي ريزولتا اسكونتي. واش قال لك باغ اكزومبل هضر غير على اون استراتيجي ما بين لي استراتيجي كاملين، ولا قال لك باغ اكزومبل هضر على لي استراتيجي كاملين. دونك خصك لي بوين ا تريتي، وهاد لي بوين ا تريتي هما اللي كتخرج منهم لا بروبليماتيك ديالك. هادو هما اللي كتخرج منهم لا بروبليماتيك ديالك. ملي كنقول لا بروبليماتيك صافي غتخرج لي كيسيون. وعافاكم اون ديباس با دو كيسيون، جوج ديال الاسئله ماكسيموم، جوج ديال الاسئله او غران ماكسيموم ما نفوتهمش. علاش؟ حيت عاوتاني الا طولت بزاف راه جو ريسك دو فير بوكو ديرور. حيت ملي كنقولوا بلوس دو فراز بلوس ديرور، و ميم لي بروف راه ما كيبغوكمش طولوا بزاف، سورتو لي بروف سيانتيفيك ديال لا فيليير سيونس ايكونوميك. مزيان. دونك قلت شنو خصني نخرج من لو سوجي، واش عندي لو سوجي على لا جيراش ولا على استراتيجي، وشنو لي بوين ا تريتي اللي خصني نخرج منهم لا بروبليماتيك. الا خرجت هذا الشيء الامور سهلت، غنقدر نكتب لانتروداكسيون، غنقدر نكتب ديفلوبمون، ما نضيعوش الوقت. غنبداو بالانتروداكسيون. في لا استراتيجي شنو خصو يكون في الانتروداكسيون؟ ركز معايا مزيان. في الانتروداكسيون خص تكون عندك برومييرمون لا بريزونطاسيون ديال لونتربريز. هذه الاولى. خاصك ضروري في الانتروداكسيون بالنسبه لا استراتيجي تو دوا بريزونتي لونتربريز. اصلا انت باش كتبدا، شوف باش كتبدا كتقول لونتربريز، كتكتب السميه ديالها، لو نون ديال لونتربريز. باغ اكزومبل لونتربريز كوكا، لونتربريز زارا، لونتربريز اكس، المهم. اي كيفاش كنعرفوا اون انتربريز؟ هادشي غنشوفوا من بعد في لا استراتيجي. باش نعرفوا اون انتربريز كنعرفوها بلي زاكتيفيتي ديالها وبلا ميسيون ديالها. نتوما ديما ملي كتبداو لا بريزونطاسيون دونتربريز كتبداو باش بلو ميتي ديالها. كتقول لونتربريز اكس اي سبيسياليزي دون. ملي غتقول دون شنو غتعطي هنا اونتر بارونتيز؟ غتعطي سكون ابيل لو ميتي ديال لونتربريز. اللي ما عرفش شنو هو لو ميتي غادي يمشي يقلب على اكتيفيتي. شنو كدير هاد لونتربريز؟ كيس كيل برودوي؟ كيس كيل فابريك؟ دونك نقولوا لونتربريز لو نون ديالها اي سبيسياليزي دون لو ميتي ديالها ولا لاكتيفيتي ديالها اي qui cherche la satisfaction de شنو غتعطي مورا لا ساتيسفاكسيون دو غتعطي لا ميسيون ديال هاد لونتربريز. اللي ما كيعرف عافاكم، اللي ما كيعرف شنو هي لا ميسيون ديال الشركه هي علاش تحلات هاد الشركه، شنو هي لا ريزون ديتر ديالها، شنو هو لو بوزوان كيل بيرمي دو ريبوندر. بحال قلت لكم ماكدونالد تقول لي لونتربريز ماكدونالد est une entreprise spécialisée dans la production des burgers, des glaces et qui cherche la satisfaction des clients dans la restauration rapide. هذه لا بريزونطاسيون ديال لونتربريز. دونك هذا هو لو بروميير بوين اللي خصك تهضر عليه بالنسبه للانتروداكسيون. Deuxième point اللي خصك تهضر عليه في الانتروداكسيون من لا بريزونطاسيون ديال لونتربريز، خصك ايفوكي لي بوين اللي غتهضر عليهم في الديفلوبمون. بحال مثلا حنا عطاونا في لا استراتيجي قالوا لنا هضر لنا على لي استراتيجي ادوبتي بار لونتربريز. دونك شنو غتقول موراها؟ غتهضر على لي شوا استراتيجيك.
شنو اختارت هاد l'entreprise comme stratégie. Les choix stratégiques. Les كنقول les choix stratégiques, واش دارت la spécialisation, واش دارت la diversification, واش دارت le développement de produits, واش دارت stratégie de créneau, واش دارت l'impartition. وهادشي bien sûr غتشوفوه في le live ديال les stratégies bien sûr. مزيان. Donc كيفاش انت تيفوكي هاد القضيه هادي؟ غتقول l'entreprise spécialisée dans le domaine qui a choisi ou là qui cherche la satisfaction de تعطي la mission. شنو غتقول موراها؟ غتقول elle a opté pour une panoplie. Bien sûr, نتوما des expressions comme تبدلوهم ما ديروش كلكم le même modèle. هذا ça reste un modèle standard ولكن quand même غتاخدوا هذا le modèle c'est le même ولكن vous allez changer. تبدلوا les phrases, تبدلوا les verbes. ما يمكنش ديروا كاملين بحال. كاين اللي كيتفرج معنا دابا في اللايف في لا ميم كلاس. كاين اللي كيتفرجوا معنا في اللايف ماشي حتى في لا ميم كلاس في الميم رونجي في نفس الصف. وكاين اللي كيتفرجوا معنا في اللايف بيناتهم واحد بيناتهم جوج يقدروا يكونوا كاع مورا بعضياتهم الا كتبتي لو ميم موديل عاوتاني عندك ريسك دو فرود. داكشي اش كنقول لكم هادشي الاول راه ما كيتبدلش ولكن ملي كنقولوا اي كي شيرش لا ساتيسفاكسيون تقدر تقول اي كي فيز ا اوفرير باغ اكزومبل بور سي كليون. بحال هنا تقول الا اوبتي بور اون بانوبلي دوبجيكتيف تقدر تبدلها ولا اون بانوبلي دو استراتيجي تقول الا شوازي دو فير بليزيور استراتيجي كوم. دونك كاينين بزاف ديال لي زيكسبرسيون باش نبدلو شويه ماشي غنديرو كلنا بحال سي نورمال سينو غادي يكون عندنا ان كا دو فرود. اتفقنا؟ هاد القضيه ردوا مع البال. كاين اللي كيشد لي موديل كلهم كيصغروهم الله يحفظ كلهم كيديوهم معاهم وراك لي فرود كيقول لك في الامتحان الوطني ومالنا ما جبناش مزيان وسي نورمال ما جبتيش مزيان راه الصف كامل داير نفس الحاجه. واش هاد البروف هذا كاع واخا يكون شنو راه عنده ان باغيم عنده واحد لاكري راه ما يمكنش غير يجي ويحسب لك شي بوين على شي حاجه وهذيك الحاجه راه غالطه 100%. اتفقنا؟ مزيان. دونك درنا elle a opté pour une panoplie de stratégies. Il est que nous bzaf. Ou là une minorité de stratégies. Yak. Tafqna une minorité de stratégies visant la réalisation de sa croissance. Et une entreprise qui a une stratégie, la croissance visant la réalisation de sa croissance. نسالي وتبدا تراجع في الدار وتعاود هذا الشيء حط حداك السيلو ديكسيونير وبدل شويه لي مو صافي اتفقنا. دونك دابا كنهضروا على ايش؟ على لانتروداكسيون قلنا خصها تكون فيها لا بريزونطاسيون دونتربريز ولي شوا استراتيجيك. شنو باش غتسالي لانتروداكسيون ديالك غتقول دونك كيل سون دخلنا في الديفلوبمون المهم حنا مازالين دابا في لانتروداكسيون دونك نقولوا مثلا quelles sont ces stratégies et quels sont les résultats escomptés ou les résultats dégagés par l'entreprise. Les résultats dégagés. C'est bon? Donc je ne dis pas. درتي جوج الحوايج بريزونطاسيون d'entreprise choix stratégique عندك le choix d'annoncer le plan annonce du plan. كيفاش annoncer du plan؟ تقول لهم pour traiter cette problématique nous allons voir dans un premier lieu les stratégies adoptées par l'entreprise et puis nous traiterons مثلا les résultats dégagés par ces stratégies ou les résultats escomptés par ces stratégies. Donc عفاكم هذه هي l'introduction بالنسبه la partie de la stratégie. Présentation de l'entreprise, le choix stratégique اللي داروا ودير l'annonce ديال لو بلان ديالك وما نساوش ان l'introduction ضروري خصها يكون فيها لا بروبليماتيك وخص تكون فيها لانونس ديال لو بلان. انا ملي كنقول لكم لي شوا استراتيجيك هنا راه هضرت على لا بروبليماتيك. اتفقنا؟ هنا عطينا ليكزومبل ديال هاد لا سوسيتي سي ان موديل قلت لكم il faut éviter انكم ديروا لو ميم موديل فو شونجي. حنا دابا غير عطيناكم اون فيزيون كيفاش تكتبوا. اتفقنا؟ دونك انت ملي جيتي دابا للديفلوبمون شنو غدير في الديفلوبمون؟ غادي تجاوب على هاد لي بوين. يعني غيكون عندك دو بارتي غتكون عندك بارتي الاولى وغتكون عندك بارتي الثانيه. البارتي الاولى غتجاوب فيها على لا كيسيون 1 ولا بارتي الثانيه غتجاوب فيها على لا كيسيون 2. بالنسبه لي زيكزامبل والاكزامبل اللي عطينا حنا دابا شنو غدير انت في لا بارتي 1؟ غتهضر على لي استراتيجي اللي خداو الشركه. غتقول لي مسيو الا مسيو وانا منين غنجيب هاد لي استراتيجي؟ تكيس علينا استاذ شويه حنا راه عندنا فرونسي على قد الحال
peut-être qu'on a des mal, oui, peut-être on a un bon français, mais on a du mal à organiser les idées. Bien sûr que les stratégies, عندك des documents. والدوكيومون اللي غتباز عليه معروف كيكون ديما في لي زيكزامان سميتو اكس استراتيجيك ضروري كيكون ان ديفلوبمون شنو سميتو لي زاكس استراتيجيك انت في هاد لي زاكس استراتيجيك غتلقى كل عام شنو دارت لا سوسيتي شنو هما لي استراتيجي اللي خدات من تما غتحاول تكتب لو ديفلوبمون ديالك وبالضبط لا بارتي 1 اللي هي لي استراتيجي ادوبتي ملي غتجي للبارتي 2 شنو غتهضر في البارتي 2 تهضر على لي ريزولطا وهاد لي ريزولطا تاعهما غتلقى ليهم لي دوكيومون ديالهم ضروري في لي دوكيومون شنو غتلقى لو كونتكست مثلا ولا لي استراتيجي ادوبتي ولا غتلقى سورتو الدوكيومون كيهضر على لا كرواسونس عقلوا على هاد القضيه عافاكم حيت لا كرواسونس راه هي لو ريزولطا ديال لو فيت دافوار اون استراتيجي صافي اتفقنا جاوبتي على لا بارتي 1 وجاوبتي على لا بارتي 2 ساليتي الديفلوبمون غتمشي لا كونكلوزيون تقول لي مسيو عافاك شنو خصني ندير في هاد لا كونكلوزيون شنو خصني ندير في هاد لا كونكلوزيون باش لا كونكلوزيون ديالي تكون زوينه تكون سهله عندك دو زوبسيون يا اما تشد داكشي اللي درتي في الديفلوبمون ودير ليه ان بيتي ريزومي يا اما تقدر دير اون فراز باس بارتو اون فراز اللي تقدر تكون كدوز ديما ولكن هاد لا فراز ممكنش ديروها عاوتاني كاملين مثلا نهضروا على لوبسيون ديال فراز باس بارتو كنقولوا اون غيز دو كونكلوزيون ولا فينالمون en guise de conclusion, on peut dire que l'entreprise X Miediala, ou là, on peut dire que un Simple Maroc, ou la Banque Populaire, ou la l'ONCF par exemple, donc elle a décidé la société, on peut dire que la société est arrivée à la réalisation de ces axes stratégiques, a pu arriver à la réalisation de ces axes stratégiques, entraînant une croissance de toutes ces dimensions. Par exemple, les Kengoulou entraînant une croissance dans toutes ces dimensions, la fin de la conclusion, on dit l'ouverture dit le sujet. Là donc c'est pour la conclusion. كتبنا شويه مزيره تما نعاودو نكتبوا لا كونكلوزيون باش تبان لينا مزيان قلنا الوغ لا اون غيز دو كونكلوزيون ديما عفاك ديروا لا لينيا خليو لا لينيا عاد كملوا الوغ اون بو دير que l'entreprise X تعطيو السميه ديال l'entreprise ياك est arrivé à un stade important dans la réalisation. Un stade important dans la réalisation de ces axes stratégiques. Cela a permis la concrétisation de sa croissance. La concrétisation de sa croissance a permis la concrétisation de sa croissance. نديرو point. شنو غنديرو نديرو هنا غنديرو une question d'ouverture. هنا خصنا نديرو نفتحو لو sujet. ملي غنبغيو نفتحو لو sujet شنو غنقولو donc peut-on dire que les choix adoptés peut-on dire que les choix adoptés peuvent
garantir مثلا sa croissance durable. Voilà. ملي كنسالي بون كيسيون دوفيرتور بحال هكا لو بروف ما يمكنش ما يعطينيش لا نوت ديالي في لا كونكلوزيون وهنا نكون درت ان بون سوجي دون مانيير تري سامبل سون بروبليم اتفقنا عافاكم دونك هذه بالنسبه لا بارتي ديال لا سينتيز كونسيرنون لا استراتيجي دابا غندوزو لا سينتيز كونسيرنون لا جي ار اش فوالا غندوزو دابا لا سينتيز كونسيرنون لا جي ار اش هضرنا على لا استراتيجي سكي فو فير في الانتروداكسيون سكي فو فير في لو ديفلوبمون في لا كونكلوزيون دابا غنرجعوا لياش la synthèse flagellage. عفاكم la synthèse flagellage دابا ما غنيفيتيو اننا نديرو لا بريزونطاسيون دو لونتربريز حيت لا بريزونطاسيون دو لونتربريز خصها تكون غير في استراتيجي ما كتكونش فلاجيراج. الوغ شنو خصني ندير فلاجيراج؟ اول حاجه غنبدا بها كيف كنديرو ديما هي انني خصني نهضر على الانتروداكسيون. شنو هما لي بوين اللي خصني ايفوكي في الانتروداكسيون؟ ملي كتعطاكم بيان سور اون سينتيز ضروري لا سينتيز راه كتعطى فياش كتعطى في لي دومين د لا جيراج 100%. اما يقدر يعطيك اون سينتيز في الريكروتمون اما يعطيك اون سينتيز في لا فورماسيون اما يعطيك اون سينتيز في لا جيستيون دو كارير. هنا مثلا عطاهم اون سينتيز في لو ريكروتمون قالوا لهم دو بلوس اون بلوس les entreprises ont recours au recrutement électronique. Dans quelle mesure ce dernier constitue un moyen efficace? جاو قالوا لهم rédiger une synthèse argumentée en traitant l'importance de recrutement pour l'entreprise, la comparaison entre le recrutement interne et externe, ou la synthèse doit comporter une introduction, un développement, une conclusion. Donc, أول حاجة عفاكم ملي غنبغي ندير l'introduction هنا أول حاجة غنهضر عليها هي غادي ندير la définition ديال le domaine concerné. Le domaine concerné. كيفاش نمشيو le domaine concerné؟ إلا عطاك مثلا l'introduction في الريكروتمون حاول تبدا بلا ديفينيسيون ديال الريكروتمون. عطاك لا سانتيز لا كومونيكاسيون حاول تبدا بلا ديفينيسيون د لا كومونيكاسيون. عطاك لا سانتيز مثلا في لا جيستيون دو كارير حاول تبدا بون ديفينيسيون ديال لا جيستيون دو كارير. مزيان من مورا لا ديفينيسيون شنو غدير؟ غتهضر على لا بروبليماتيك. ملي غتجيب لا بروبليماتيك غتخرجها من لو سوجي اللي عطاوك هما بحال دابا انا في السوجي ديالنا شنو هي لا بروبليماتيك؟ هاهما لي بوين اللي قال لكم هضروا عليهم قال لك هضروا على لامبورطونس ديال لو ريكروتمون بور لونتربريز وقال لك هضر على اون كومباريزون انتر لو ريكروتمون انترن و اكسترن باش غتبدا انت تقول دون كيل ميزور لو ريكروتمون اي اون ايتاب امبورطونت بور لونتربريز. انت قلتي لا كيسيون 1. كيسيون 2 غتقول quels sont les points de différence entre le recrutement interne et le recrutement externe. Donc ديما عفاكم ملي تبغي تخرج لو ولا لا بروبليماتيك كتخرجها من لي بوين اللي قال لك tu vas traiter. صافي اتفقنا مزيان خرجت لا بروبليماتيك شنو غنمشي ندير في الاخر حتى هنا جو في انونسي لو بلان غندير لانونس دو بلان. غتقول لي مسيو عافاك واش ضروري انا خصني نكون حافظ اون ديفينيسيون ديال الدومين؟ ما كنتيش حافظ tu peux faire une introduction générale تقدر دير اون فراز جينيرال تبدا بها لا جيراج. كيفاش اون فراز جينيرال تبدا بها لا جيراج؟ سي سامبل ركزوا معايا مزيان كيفاش اون فراز نبداو بها لا جيراج. مثلا غنقولوا ديما نخليو لا لينيا واحد شويه وعاد كنبداو كنقولوا aujourd'hui et dans un contexte مثلا de concurrence rude et acharnée, l'entreprise Smia Diala a développé ses politiques de ressources humaines. Et plus précisément, شنو غتعطي هنا؟ غتعطي لو دومين اللي غيعطيوك. منين نمشي غنجيب هاد لو دومين اللي غيعطيوني ولا الدومين اللي غيعطيوني سي تو سامبلومون غنخرجو من سوجي. يقدر يكون ريكروتمون، يقدر يكون فورماسيون، يقدر يكون ريمونيراسيون. دونك ديما عفاكم نيجيو هنا كنقولوا دومين باش نتفكروا شنو هما لي دومين اللي هضرنا عليهم. هضرنا على لا ريمونيراسيون، هضرنا على لو ريكروتمون، هضرنا على لا جيستيون دو كارير، هضرنا على لا فورماسيون. دونك نتوما ضروري غيكون عندكم ان دومين parmi les domaines. Donc aujourd'hui
Et dans un contexte de concurrence rude et acharnée, l'entreprise X a développé ses politiques de ressources humaines et plus précisément, كدير ديك لا بوليتيك اللي عطاتك وكتقول دونك وشنو غتعطي دابا كيل سون مثلا طن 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 غتعطي لا كيسيون الاولى اللي غتخرج من السوجي اي كومون تعطي لا كيسيون الثانيه وتجي تانونسي لو بلان باش تسالي عليك لانتروداكسيون ساليتي لانتروداكسيون دزتي الديفلوبمون كيف ديما ديفلوبمون كندير لا لينيا كنبدا بلا بارتي 1 لا بارتي 1 كنجاوبوا على لا كيسيون الاولى اللي قلنا بحال دابا مثلا هنا في السوجي اللي عطيتكم هنا كان خصنا نهضروا على اش على لو ريكروتمون لامبورطونس ديال لو ريكروتمون غتمشي لو دوكيومون كيهضر على لو ريكروتمون بالنسبه لا سوسيتي وغتلقاهم عطاوك شنو هما لي فاكتور شنو هما لي موتيفاسيون دو ريكروتمون بور هاد لونتربريز من بعد ملي غتسالي لا كيسيون 1 غتسالي لا بارتي 1 غدوز لا بارتي 2 شنو غتهضر على لا بارتي 2 غتجاوب على لا كيسيون 2 بحال دابا هنا لا كيسيون 2 شنو قلنا شنو لا ديفيرونس ما بين لو ريكروتمون انترن و لو ريكروتمون اكسترن دونك شنو غدير انت غتعطي شنو هما لي زوبجيكتيف لي افونتاج و لي ليميت ديال ريكروتمون انترن avec une petite définition شنو هما لي افونتاج و لي ليميت ديال ريكروتمون اكسترن هادو اصلا كور ولكن دون لا بلوبار دي كا نتوما دابا ريسامون ولاو كيعطيوكم لي دوكيومون فيهم كلشي تقدروا تخرجوا منهم لي بوين سون بروبليم ساليت الديفلوبمون جاوبت على لي كيسيون ديالي الاولى والثانيه افيك دو بارتي ما نفوتش دو بارتي عفاكم غنمشي دابا شنو نشوف غنمشي نسالي باش غنسالي بلا ديرنيير ايتاب شنو هي لا ديرنيير ايتاب هي لا كونكلوزيون حتى هي عندنا فيها دو سيناريو الناس اللي عندهم ان بتي فرونسي سافا الفرونسي ديالهم ما بيانش حاولوا ريزوميو ديفلوبمون الناس اللي شويه الفرونسي على قد الحال يحاولوا يديروا اون فراز باسبارتو يديروا جمله كتكون اون فراز جينيرال اللي تستعملوها وتحاولوا ديفلوبيوها لراسكم وتمشيو حافظينها نهار الامتحان نقدر هنا نعطيكم ان اكزومبل ولكن كنقولها وكنعاودها ما خصكمش ديروا كاملين غتحاولوا تبدلوا ولا غتحاولوا حتى نتوما تصاوبوا اون بوتيت انتروداكسيون اون بوتيت كونكلوزيون ديالكم ولا خذوا هذه وبدلوا فيها شويه دونك شنقولوا في الاخر ديما لا لينيا ياك en guise de conclusion مثلا ولا pour conclure en guise de conclusion شنو نقولوا l'entreprise سميه ديالها X ياك a investi sur sa politique de شنو غتعطي في sa politique de هنا غدير l'entreprise bien sûr وهنا غدير الدومين اللي اختارينا ماشي اللي اختارين حنا ولكن اللي عطاونا في لو سوجي واش عطاونا مثلا le recrutement, la rémunération, la gestion de carrière, la motivation, على الحساب. En guise de conclusion, l'entreprise X a investi sa politique. L'entreprise X a investi ses efforts. Ses efforts sur sa politique de تعطي le domaine اللي هضرنا عليه اللي قلنا نهضروا عليه مثلا قلنا le recrutement en développant cette dernière pour une meilleure motivation et une amélioration de la productivité. Et une amélioration de la productivité. Ça marche. Donc, هذه بالنسبة la conclusion ديال la GRH باش كنساليو la GRH وحتى هي عفاكم خصكم تساليوها une question d'ouverture من الأحسن. Donc, ندير point ونقول donc alors هنا خصني ندير une question d'ouverture. Donc تاني غنقولوا peut-on dire que donc peut-on dire que l'amélioration de la politique de la politique
Donc le domaine اللي عطاونا la rémunération, le recrutement, la gestion de carrière. Là il compte domaine. Donc peut-on dire que l'amélioration de la politique de مثلا recrutement est telle performante pour dépasser les changements de l'environnement. تفقنا؟ Voilà. Donc on a حاولنا un modèle de synthèse pour la GRH, pour la stratégie. J'espère bien que vous captez tout ça, j'espère bien que vous faites tout ça. J'espère bien que le live ait été utile pour vous. Ça fait plaisir d'être avec vous. Je fais comment faire une synthèse de la stratégie, comment faire une synthèse de la GRH. On sait jamais qu'il y a des questions qui me comme Dima. Vous pouvez les envoyer en privé. Inch'Allah. Merci infiniment pour votre présence. Activez les commentaires, on sait jamais qu'il y a des questions. Activez les commentaires. Ça va, c'est clair? Bien. Donc je vous les questions comme s'il vous plaît, rapidement, là, avant de quitter. Donc, mes amis, que sont les questions. Merci Nesrine, c'est très gentil de ta part. Oustad واخا تعاود دور لنا synthèse stratégie. هيا. على synthèse stratégie عفاكم. المهم راه كتبت شويه انا صغير، ما عرفتش واش غيبان لكم ولا لا، ولكن نتوما راه يكون عندكم اللايف اونجستري تقدروا تعاودوا شي حاجه الا ما سمعتوهاش مزيان. راه تقدروا تعاودوها، ماشي مشكل. تقدروا ديروا ديك اولا كبيره ثانيا كبيره ماشي مشكل، وتقدروا ما ديروهمش ماشي ديما ضروري. مرحبا سي حسام، ما كاين حتى شي مشكل، افيك ان غون بليزير. مرحبا خوله، مرحبا سكينه. ناضي كناضي نتوما ناضيين. فوالا صافي سكرينيتو لا استراتيجي مزيان. دابا تسكرينيو لا جيراش ان شاء الله يبقى مسجل لايف. وي donc يبقى مسجل لايف. C'est bon s'il vous plaît, tu es le plus bon professeur dans tout le monde. Oh là là, merci Aya, merci, c'est une très bonne reconnaissance. Merci infiniment. Je vous en prie Aya, ما كاينش شي مشكل. واش كاينين les avantages ou les limites ديال الصالير والطون؟ لا ما عندكمش les avantages ou les limites des modes de rémunération, ما عندكمش. فنان، شكرا، merci. Donc screen, يلا screen de la GRH, ديروا screen de la GRH s'il vous plaît. هو حتى هو لا بغيتو ديروا ليه سكرين. Je vous en prie سي عبد الرزاق، ما كاين حتى شي مشكل، مرحبا على الراس والعين. Je vous en prie مرحبا بكم، ما كاين حتى شي مشكل، ça fait vraiment plaisir اننا نعاونوكم. نتمنوا توفقوا ان شاء الله، وكنعاودوا نهزوا يدينا كاملين وكندعيو مع les élèves ديال première année bac qui vont passer demain les examens régionaux ولا l'examen régional ان شاء الله. نتمنى لهم التوفيق في هذه الليله، الله يوفقهم والله يسر لهم والله يسهل عليهم كيف ما كنقولوا ما صعب، والعقبالكم ان شاء الله نتوما نفرحوا بكم وتكونوا متوفقين. راه لي ماتيغ الحمد لله ساهلين، خصكم غير تخدموا صراحه. كي لا ديفيرونس entre la problématique et les points à traiter. les points à traiter راه هما لا بروبليماتيك. راه غتهضري مثلا على لي استراتيجي ولي ريزولطا، راه لا بروبليماتيك كتخرجيها من لي استراتيجي ومن ريزولطا. فوالا سكرينيو ولا بغيتو تسكرينيو، ها هي لا ديرنيير بارتي دي بقات. وي لا سانتيز كتحط في لا جيراش وفي لا استراتيجي، وما كتفوتش لي دوكيومون ولا لي كور اللي قريتو، وكيعطيوكم دي دوكيومون اللي كيعاونوكم. راه ما يمكنش يخليوكم بوحدكم تكتبوا، راه الاغلبيه كيعطيوكم دوكيومون. لا موندياليزاسيون ان شاء الله غدا غادي يكون عندنا ستوب فلورغا، وغادي نديروا لا موندياليزاسيون، غنديروا لوفيرتور ديكونومي، وبعد غدا غنرجعوا نخدموا لا استراتيجي ان شاء الله. صافي اتفقنا، غدا غيكون عندكم الموندياليزاسيون مع لوفيرتور ديكونومي، وبعد غدا غتكون عندكم لا استراتيجي ان شاء الله.
اغلبيه الميركاتيك ما كيحطوش فيه اغلبيه لا سانتيز كتكون في لا جيراج ولا في لا استراتيجي. بالنسبه للجيستيون كونطابل حيت لي بارتي الاخرين سي اغلبيه دي كالكول قليل فاش كيتحطوا لا سانتيز. انا لي زيكزامان الاخرين كنشوف استراتيجي ولا كروسونس. Annonce du plan مهم ديروها في الانتروداكسيون. سولتوني على لانونس دي بلان مزيان ديروها في الانتروداكسيون سي بروفيسيونيل. الا شفتوا راسكم طولتوا بزاف ما ديروهاش. انا كنقول لكم حيت الاساتذه راه ما كيبغيوكمش تطولوا. حاولوا ما تفوتوش صفحه وشويه. ما انا بالنسبه لي صفحه لورغا ما تفوتوش فيها صفحه. بركه صفحه الامتحان كافيه. ما تكتبوش بزاف. اتفقنا؟ يلا تبارك الله عليكم. ميرسي بور لي كور. ميرسي بور لي رياكسيون. كيف ما كنقول لكم ديما بارطاجي. L'information est le seul bien que lorsqu'on le partage, sa valeur ne diminue pas. J'espère bien que je reste à votre disposition si jamais il y a des questions. Ken Makoum, professeur Mehdi Stelat, professeur de la filière sciences économiques et gestion comptable. À très bientôt. Sabhou ala khair. Ah oui, oui, sfa baraka. حتى الصفحة ونص ماكسيموم. صفحة راه الا كتبتي انتروداكسيون ديفلوبمون كونكلوزيون الله يجعل البركة. صافي اتفقنا. سي بون. يلا الله يوفقكم. بون كوراج. السلام عليكم. à très bientôt.